اذا اللقاء ماسيمو بوساكا ننهيه مع الاسماء باش من بعد نتمتعوا بالفن وبالكوره وبالجمال. ماسيمو بوساكا، ديكو مع تشافي يقول له الليلة ليلتي. رونالدو روني، نحن اولاد الحاضر وابناء الغد، نحن جيل المستقبل. semi final اليوم في الكامب نو او النيو كامب بين بلوغرانا بارسا وبين ال Red Devils للمانشستر يونايتد. اول كورة ورونالدو، اول تنبيه وكريستيانو، طريقه وقوفه باش ينفذ الكره تذكرني بمخالفات الريد ثاني. ننطلق معه الركنيه خطيره، رونالدو فيها لمسه يده بينالتي، فيها لمسه يده بينالتي. الله على الاثاره، الله على الكلمات والمفردات في وقت الحديث على انك الاول. رونالدو، فالديز، فيكتور، كريستيانو، كريستيانو رونالدو يضيع، يضيع الولد الذهبي للمانشستر. الله الله الله، دقيقتين لعب وبدات تتولع. ميسي، ميسي حاول يمر، ميسي يتقدم، ينتظر ليونيل، ينتظر تصير الكرة، ينطلق الهجوم كريستيانو رونالدو. اي تاثير على الركله المهدوره لرونالدو؟ اي اثر لضربه الجزاء الضايعه على كريستيانو؟ يلعب مع كريستيانو رونالدو، يمر رونالدو، سهولة الاختراق لافضل لاعب في العالم حاليا في رايي. يلعب كورة ممتازه، لا يتدخل الدفاع، تمشي كورة من ميسي، راوغ ميسي، ليونيل، ليونيل يوزع عرضية خطيره، فرصة كبيرة للبلوغرانا، مثل الضغط سيسدد قريبة والضغط البرش. رونالدو في المساندة، سرعة، فرجة، متعة بين ميسي ورونالدو. جدا ميسي مش ممكن، يلعب كرة ممتازة جميلة جدا والبارسا يقترب، مش ممكن. أين ذهبت يا ديكو؟ أين رحت يا ديكو؟ أين ميسي؟ هذه كرة خطيرة، هذه ليتو، سامويل، سامويل يلعب لي برشا، برشلونة، يا توري، يا توري فيها خطأ. نعم نعم نعم، هو فاول يا المان. بين هذا وذاك حكاية لحظات وتشافي يتقدم، كرة خطيرة للبلوغرانا ضاعت. اذا طريقة الخطافة يحاول ليونيل ميسي، جميلة جدا يا الله. مانشستر بعد البنالتي غايب تماما، كانت الكرة ضايعة وبعدت وابتعدت من فيكتور. رونالدو يتقدم، كريستيانو يلعب كرة خطيرة والدفاع وال corner. الركنية لنادي مانيو للمانشستر يونايتد بطل اوروبا 68. البارسا يمتع، يلعب كرة مليحة، تمشي كرة عرضية خطيرة، فرصة ليتو. 82 على فريق سبيرز توتنهام في ال Winners' Cup مجموعة 1. نرجع من الحاضر مع ميسي، نرجع من المستقبل. تشافي والبارسا، تشافي والبارسا، خطيرة وتسديد لكن برا. تضاغط وممتع الان، خطير البلوغرانا، صامويل ايتو، ايتو المحلية، ينسى الامة المحلية ويركز على ال Champions ورم 30 في ال Champions League. تمشي كرة خطيرة، الله على كرة خطيرة، ممكن بينالتي ثاني، ممكن بينالتي ثاني، ما زفرش ماسيمو بوساكا، ما زفرش ماسيمو بوساكا مع الانهاء ضد نادي برشلونة. البارسا، سامحني يا ابرا، سامحني يا باتريس، سامحني، العبها له ميسي، مشى ميسي، ليونيل ميسي وفاول. شوف الكرة فرق، اقعد سامحني، مشى بيه، مشى بكو ديكو، يمشي التنفيذ ديكو، تمشي عرضية خطيرة، متابعة اوه في البوكا جونيورز. ميسي، ميسي، ليونيل ميسي حاول، شوف ميسي سيد المهاجمين، يلعب ليتو، ايتو خطيرة، الله لو مرت، الله لو مرت، يمكن يهرب، ممكن يهرب، هرب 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 وفيها خطأ، مفيش حل، اكيد هرب، اكيد باش يهرب وخطأ بانذار، خلاف الانذار وبخلاف الغياب. رونالدو قريبة جدا لكريستيانو. تنتهي اللحظة، 45 دقيقة، كم سيضيف الحكم ماسيمو بوساكا؟ لن يضيف شيء. برشلونة 65% من وقت اللعب في الشوط الأول كان كاتالوني، سجل من خلالها 103 انتصار. بينما كرة من ميسي خطيرة وليونيل ميسي، كرة ترتد من دفاع المانشستر وتمشي السهلة لأول وأبرز المدافعين إدوين فاندر سار البرازيلي لما كان في صفوف الكورنتيانس. الكابيتانو تشافي في كل مكان، لمحة فنية سامحني يا سكولز، اتعدى بول يكون بهدف ميسي، ينطلق ليونيل، خطير ليونيل، ينطلق يراوغ بالزاوية للبارسا. حذاري من الكرات الثابتة ممكن تتخلص فيها نتيجة المباراة في هذا الجانب أو ذاك. يضغط نادي برشلونة، ممتازة، قذيفة ضمن زامبروتا، نعم هو الطلياني، هو الإيطالي، كورتو يوصلها لبراون، حذاري يا واس، يا واس شكرناك، يا واس شكرناك، مش ممكن، هي ليتو، هي ليتو وضيعها على ابن ياوندي ابن الكاميرون، كورة من الأرجنتيني، ممتاز البارسا، رايع البارسا، ايتو، مش ممكن يا سامويل، مش ممكن يا سامويل، لا الأولى okay، الثانية okay، الثالثة it's not okay، مش ممكن مش ممكن مش ممكن، اضرب يا كارك، راوغ يا كارك، مشى هو جول، هو في الشبكة من الخلف. الله في الشبكة الصغيره. باتو فيرجسون، اثنين على ميسي في كوره، لكن ترجع بتسديده والحارس ادوين فاندر سار، وشيء ما صار. ميسي ميسي، انيستا، one two ما مرتش، ترجع من تشافي، صدت خطيره، والتغيير، يدخل الشاب الواعد الصاعد بوخان، ويدخل بديل لمن؟ بديل ليونيل ميسي. مش الكرة من تشافي، خطيرة جدا، دربكة وارتباك، وروني تسديدة قريبة، يا الله الله على الكرة من ديكو. الاولد ترافورد، ترجع للمان، المانيو، هو رونالدو، هو رونالدو، خطيرة جدا مرة أخرى، كرة قوية من أبيدال، لكن هذه المرة في ال timing، ال tackling يا إيريك. امشي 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 امشي، انيستا انيستا، ويوزع خطيرة، والحكم ماذا يقول؟ يقول العب 6 امتار. لو ما وفاه اعطيه انذار. يا ماسيمو يا بوساكا، لو ما وفاه اعطيه انذار. وبين الفكرين، فكر ريكارد هو فكر فيرجسون، يدخل تيري اونري، تيري اونري مرة أخرى، تيري اونري يحاول يصعد، جميلة ملعوبة لتيري، بذكريات غزالنا الأسمر، بذكريات غزالي الأسمر. تمشي الكرة، انيستا انيستا، الأخيرة انيستا وخطأ، فاول. آخر الكرات، آخر اللقطات، هذه الكرة غيرها ما تلزمناش، هكذا يقول عشاق البرصا. هذه الأخيرة، 1-0 ولا 0-0 يا تيري. يمشي تيري اونري، صعدت كرة الآن في الكامب نو، لو يسجل المان، المان يسجل، لا خلاص انتهت، 0-0، ليس هناك مباركة لهذه النتيجة.